سار القمر بعصبان ونفضل فضل زمانا على زمان كما فضل مكانا على مكان وإنسانا على إنسان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا زد له ولا ند له ولا مثل له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيب قلوبنا ومولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل على محمد النبي الأمي وسلم تسليما وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم أخلص دينك يكفك العمل القادر عليه الصلاة والسلام. صدق الله مولانا العظيم صدق رسوله النبي الامي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم یہ کے اپنے فطرت میں ہے یہ خاک اپنے فطرت میں نوری ہے ناری حقیقت کھل جائے گی بابا حقیقت کھل جائیں گے بوقت امتحا تیرے کہ سستی میں یا محنت میں گزاری زندگی نے کہ سستی میں یا محنت میں گزاری زندگی تو نے محمد সদা কাত গুফর কটা সদা কাত আল করিম দারুলুম আজাদী